السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعدكم. السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله، ايش الحلاوة هذه، ايش الجمال. إذا أردت حفظ الله فعليك بذكر الله. سلام عندما عرف السلام رق قلبي واستقام، طار في سرب الحمام إلى المقام. سلام في الملمات العتام، فاز من يرمي السهام، أيقظت ليل الظلام بلا كلام. سلام. احيانا ما يوصل نص الشهر الا يكون الراتب مغلق، فايش رسالتك؟ الشباب اليوم بالفعل يواجهون تحديات. الله عز وجل حرم اشياء بسيطه فقط. النبي صلى الله عليه وسلم ما ورث لك ولا درهم واحد. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. فرح عظيم والله، الواحد طبعا يبكي من الفرح. في هذا الزمن كيف الواحد يقدر يميز الحق؟ الميزان ميزان نبوي، وأنت كذا في غاية الاستشعار إن الله جميل يحب الجمال. تكون سبب بإذن الله في حل مشكلة العطالة والبطالة اليوم للشباب. لا يحملنكم استبطاء الرزق على أن تطلبوه بمعصية الله. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. طموحاتي الآن كلها إني أشوفها بس في المنام.